واش فرقه مي ضرب لها لعاب في حاله الانعاش وماشي لاعبين الماتش، على الاقل يراعيو غير المشاعر ديال العائلة ديالنا. حنايا راه كلشي بقى فيه الحال. على ودنه ولا على اليسار. كيلعبوا مع داك السيد ديما كيعيط عليهم ياك. بالنسبة لهم كنسولهم، انا ديما كنقول لهم شنو كتقاداو مقابل هاد اللعب اللي كتلعبوا معاهم. كلهم هادو اللي كتشوف فيهم الصم والبكم الاخ، هما ديما فاش كيحتاجهم كيعيط عليهم في الماتشات، تونيات لدرجة بعض المرات الاخ ديالي كيشريهم من الجيب ديالو، من جيب صباط ديال الكره كيشريهم من جيب صباط ديال الكره. انا شريته ليه من جيبي 200 درهم 300 درهم في شي ماتش الى ربحوه. يعني هاد السيد راه غير كيضحك عليهم بهاد التعبير هذا. لا كان شي finale ولا شي حاجة وكيخسروا من جيبهم بعض المرات، الا داوهم كيديوهم للوطيل بعض المرات على حسابهم. وتا الخروج والماكله راه كيتقاداو من الجيب ديالهم، يعني ما كاينش شي حاجة اللي كيخسروها عليهم تقريبا. الا ربح 200 درهم راه ما غاتشريش ليه حتى داك الصباط ديال الكره، كيشري بكثر من الثمن. وبين التظاهرة اللي كانوا مشاركين فيها كتمثل كاس العرش ديال الصم والبكم. حيت مكونفوكي هو في الجامعة الملكية، عطاونا ورقة واحد النهار، جاب ورقة دار الالتزام باللي غادي يلعب مع تابع الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم. الصم والبكم. وكنتمناو من يشوفوها من حاله الدري دابا، لان الحالة ديالو حرجه بزاف اخويا، لانه باقي فاقد الوعي لدابا، وعنده des opérations خطيرين، رجليه بجوج fracture double في الرجلين بجوج في الفخاد، وعنده ركبه مهرسه حتى هي، عنده السلسول مقيوس ليه، وعنده hémorragie في الراس، les poumons ديالو بجوج عامرين دم، الكبده مضروبة واحد شوية من الجنب، كلوه وحده حتى هي مضروبة، هادشي، والقلب عنده واحد الضربة واعرة حتى هي شوية. يعني هاد الدري هذا الا ما وقفوش مع هاد الناس في بحال هاد الحالات امتى غيوقفوا معاه؟ بالنسبة لل accident اخويا دار في الدخلة ديال الشركة ديال الميس، وهذيك ال chantier اللي في الدخلة ديال الميس، normalement على حساب المعاينة اللي شفت انا بعيني وسولت gendarme، الدري مضروب في l'interdit في الطريق الدخلة اخويا، راه كتبان interdit حتى الضربة والجره ديال الموتور كاينه التصويره. المهم كاينه عندي واحد التصويره كتبان الضربة في l'interdit، ها هي نقدر نوريها لكم، ها هي هنايا الاخ الشيخ، هاد الطوموبيله راه داخله في l'interdit هادي باش يعرفوا الناس، حيت هنا مضروب هو، ها هي الطريق كان جاي في l'interdit. هاد الطوموبيله اللي ضرباتو شو الحالة ديالها كي ولات، راه كاع تشتات، الموتور ها هو كي ولا، يعني راه ها ال pièces ديالو فين داير. لان اخو كان جاي بسرعة الموتور 100% اخي، كان جاي السرعة اكثر من 100 والفوق، حيت واحد المسافة باش بقى جارهم تقريبا كتعادل واحد 100 متر تقريبا. وهاد الناس هو اللي ولدهم ضرب الاخ ديالي بالضبط، تما ما خسروش حتى تليفون على الاقل ليا، التليفون هو الاخر ما خاسرينوش علينا. وكنتمناو من القضاء يدير الخدمة ديالو وما يضيعش الاخ في هذا الشيء، والسيد اللي كان مع سايق الموتور، هذا الشيء اللي كاين اخويا، وشكرا. وكنتمناو هاد الوليدات تما ما يبقاش يحرج عليهم الرئيس ديال الجمعية فابور. السلام عليكم. في المغرب في العالم انا ما خدمت والو بزاف، انا مع الدار. علاش؟ انا ديما نلعب كورة ما عندي فلوس، يعني الوليدة ديما فلوس، انا معطم. علاش؟ انا غير نقول قال لكم مسكين باللي ديما كيتعصب حيت كيبقى يطلب غير الفلوس على امو وما كيخلصوش، قال لك كنلعب الكره ديما وما كيخلصنيش، قال لك ما كيعطيش ريال. هذا الشيء اللي بغى يقول مسكين، انا عاودت لكم الهضرة وصافي. هذا وقال لهم ما خدامش، هذا حلاق مسكين خدام على راسو كيمشي يخسر من جيبو. حد شباب عروبي استاذ استاذ ديال الكره، اش قال لك؟ كره كيشرب خسرتو. قال لك النهار بالنسبة للماتش لعبوا خسروا ب1-0 وما تقاداو عليه حتى اجر، يعني لاعبين finale الدراري، يعني مساكن هاد الشباب هما اللي خاصنا نشوفوهم من حالهم. يعني الصم والبكم، يعني هاد الناس وضايعين. علاش؟ حشومه تديهم حتى déplacement وكلشي، وفي الاخر انت كتقادى واحد المبالغ ماليه ولا علم الله شحال كتاخذ. قبيلة انا هضرت معاه قلت لي علاش ما جيتيش شي خويا، قال لي صافي حتى الغدا وقطع علينا التليفون. النهار فاش كان كيحتاجو كان كيمشي، النهار كيعيط عليك الكره كي l'entraînement كيقول لي لا خصك تجي تريني، وكيفرض عليه باش يجي مع الوقت. وهادشي. وبالنسبة انا غنسول لك الدراري، واش كيتقاضاو شي اجر غتسمع بوجهك؟ خلصكم على الكره كيعطيكم فلوس والو. ها انت كتشوف.